constructeur مثل constructeur ما عرفت كان شي واقع شي constructeur شي بنت ما عرفت شي بنت واقع شي مشكل constructeur راسها غوجوا هادشي تشوف واش constructeur باغ ديفو كاين ولا ما كاينش راه تجيني راه اوتوماتيكمون اكسيتيرا اكسيتيرا ça marche alors بين ديما صافي هادشي اش نقول لك تقول بحال قلتي بسم الله في الماكله تبدا بهم هما الاولين. Alors, bien, on a dit qu'il y a prof et bureau. Ça marche? Prof, شحال عنده bureau? عنده bureau واحد. لا. بلا ما نكمل. Prof شحال عنده bureau? عنده bureau واحد. يعني au sein de prof, j'aurai une instance de bureau. Un attribut comme les autres attributs. Donc, new, Java class, bureau. صراحة ما فيها ما يبغى نجي نقول هذا الشيء. راه قد جيتم تبارك الله عليكم دابا تعرفوا على هذا الشيء الله يحجبكم من العينين نديروا هكا بيرسون ديالكم حيد هاد الميثودات هادو نبقى ندير بهم نقطع سي بلي اشاك فوا الله يرضي عليكم عودوا جينيرو كونستركتور باغ ديفو باش بور امبيشي هذاك البروبليم واش عيط على صابر خاويه ولا لا هادشي راه توجور كونستركتور باغ ديفو تحطو تما واخا ما فيه والو اي بور ايفيتي هذاك البروبليم الا شي كلاس فيه عيطات على الصابر à chaque fois constructeur par défaut. À chaque fois constructeur par défaut. Ça marche? Donc, on décommente هذا. Vas-y. Close order. Donc, on avait fixé ça c'est un service. Là c'est un comportement. Salam alaikum. Donc في service هذاك الشيء. أنا تيكون فيه les attributs, to string و les constructeurs. C'est tout. قادر يصير بطبيعة الحال. تما تيكون هذا سيرفيس. هذا بيرسون هذا بروف نزيد واحد البيرو. هو البيرو. البيرو عنده النيميرو ديالو. string قلنا aussi département هادشي اللي قلنا département alors private private quoi d'autre état جاك كده قلنا int alt inséré git translator alt inséré come on يا بني alt inséré constructeur ça ماشي لوغر alt inséré constructeur alt inséré constructeur equals باقي خليكم equals تكتبوا ان شاء الله شويه ونقول لكم اش ديروا فيها ça marche donc un prof parmi ces attributs il existe un attribut qui s'appelle bureau. Ça marche? Ok. Ça veut dire la structure ديالنا ثلاثة. Prof عنده bureau, prof hérite de personne. Donc 3 classes comme structure. Maintenant je veux voir la partie comportement, ça veut dire partie service. Est-ce bien? Oui. طبيعة الحال. n'importe quel attribut تكون مع الجيت ريسيت ديالو. الجيت ريسيت تاع بيرو واش كيعيط على الجيت ريسيت تاع بيرو اللي كاين في الراس بيرو. كون حللتي هذا السؤال عرفتوا تعرفوا ما ان سؤال لا معناه مفهومش علاه بيرو عندها شي جيت ريسيت نتاع بيرو عندها شي جيت ريسيت لا تعيط على بيرو سي ان كومون اتريبي اوبجي اتريبي على مال اوبجي يقول اتريبي زعما على جيت نيميرو سترينغ ماشي اوبجي في نظر وقبلتي عليه سترينغ نو سترينغ قبلتي نديروا ليه جيت تو سيت وما قبلتهاش البيرو نفس الشيء c'est the same story, ok? Alors, maintenant, je vais faire s'il vous plaît
غندير واحد بارتي سيرفيس تيست ديالي وانا نبدا نتيست هادشي بور فوار نيو تيست ديالاش جو في تيست باغ اكزومبل بروف public static void main. Je vais créer un prof. لاحظوا الله لازم هاد البروف ما عندوش كونستركتور باغ ديفو. شي كون هكا كره بروبوزا كاين حتى انا بكل عكز غنكتب هكا ما فيها ما يزيدوا اونسيانتي 3 ans ديبلوم باك بلس 5. اش اخر لاج عنده 87 باقي باك بلس 5 زعما نو يونس برينو ça marche ça c'est le premier prof ça marche et maintenant je vais créer un bureau تعال نخدم بعدد التانيس بيرو الاول ديبارتمون تلانفول العجيبه والغريبه طاج الثالث ها عجيبه بناسها ماشي بسميتو فين ما كان مخشيه راه هو عجيبه اخويا بناسها وحق الله الا العجب بالله تدخل داخل الله اخويا تيبان لك العجاب والغرابه وحق الله وتقول المغرب والله ما عمر بابا يزيد لك قدام وحق الله وتحلف بالله وتقول المغرب واخا ماشي يجيبوا بن كيران يجيبوا فوت من بن كيران لديك الجهه وحق الله الطونكو سا اكزيست والله وحق الله يقول لك الطونكو وحق الله الا عندنا مشكله في البشر وحق الله ننتقد الملك وننتقد بن كيران ننتقد اللي يعجبك ولكن اخويا نقول لك البشر عندنا اشكاليه في فيهم البشر وحق الله والله عطيك قداك السلطه وتشوف التلعيب اللي ما عمرك تشوفه وحق الله وحق الله يا رقبتي والله لا اله الا الله وحق الله سي غاف قال لك بغا يشوفوا التغيير جات بن كيران بغا تشوف التغيير تشوف الوز لا تشوف والله تشوف هادو اشتابيه الصغيورين هادو الصغيور انا في الديبارتمون الانفورماتيك 28 مليون 30 مليون هي اللي تيجروا بارابور المليار تلعبوا بها عباد الله سي با دو غران شوز اجي تشوف الشلابيه الكبار ما عمر بابا يزيد البلاد لقدام سو بلي هذا البروف هذا لصقت لي هذا البيرو هذا سا مارش عمرتو لصقتو ليه بغيت نسق ليه شي بيرو اخر قد بيرو اخر ونسقو ليه بغيت اكرازا بيان ايفيدامون هذاك البيرو القديم بغيت اكرازا وبغيت عندنا بيرو اخر نيميرو جوج الشيمي ايطاج الثاني لصق ليه البروف بوان 7 بيرو موديفي هذاك البيرو كيما تنديرو 7 اش تنموديفي لاش تنديرو 7 نوط تنموديفي نو سي لا جوست بوغ البيرو 7 بيرو تموديفي ليه البيرو ديالو ça marche تعطيه بيرو 1 السلام عليكم ولا عنده البيرو 1 ça marche maintenant ندير اس اوت واش درت تو سترينغ وهنا كاينه واش بندير الله يرضي عليكم نقول هذاك بروف بوان جيت بيرو افيشان البيرو ديالك remarquez alors invoqué mon prof shift F6 عطيني داك الثاني باقا جافي موديفي effectivement la valeur عادي comme tous les autres attributs عادي جدا ça marche maintenant je vais créer les services ديالي كون بدلت البروف كون درت 1.7 عادي جدا داكشي rien de spécial maintenant كون درت شحال هادشي 39 عاقب شويه راجل متفقين حنا والله ما زربانين بالله ها الا يخدتي شي واحد alors s'il vous plaît maintenant je vais créer un service imaginons un service نعطيك جوست البروف ونقول لك عافاك شوف لي هادو واش كاين في نفس البيرو ولا لا عرفت جوست البروف واش كاين في نفس البيرو ولا لا ça marche donc is public is colocataire واو ياه في نفس البيرو البروف الاول والبروف الثاني بروف 1 فيرغول بروف 2 alors if prof 1 point get باش تعرف alors لاحظوا الله يجزيكم تنتخدم بها راه كرسي
الراكورسي كان خاص واحد امبورت بروف كان خاصني واحد امبورت كونترول شيفت اي كونترول شيفت اي اللي تدير امبورت اوتوماتيكمون تيجي لي امبورت انت بحال تمشي تكليكي نحيدها علاش كنبغي طرا باش ندير هنا بوليا فين هادشي remarquez s'il vous plaît اش كان خصني نكتبها كان خصني نكليكي هنا ويقول لي عافاك دير امبورت ونقول لي يلاه دير امبورت اوكي الراكورسي ديالها كونترول شيفت اي تندير هكا تنحيد بهذاك get bureau point get étage département point de get département point on a dit que pour tester deux strings il faut la méthode equals jamais double égal mais plutôt equals prof 2 point get bureau point get département بتنتو سخر ماشي قلت واخ من انت نشوف واش الديبارتمون عاوز تيستي واش كاين في الجوج. لا صراحه الا عندهم ميم نيميرو دو بيرو السلام عليكم. كيفاش داك الديبارتمون اخر لا كاينين واحد في المنطقه واحد في الانفورماتيك. ولكن واحد لا والله الا معانا لحقاش كاين شي ديبارتمون اللي ما واخدينش الاستقلال ديالهم على الديبارتمونات الاخرين بحال الانفورماتيك مع المات لحقاش اصلا في الانفورماتيك كنتوصل المات كان فاش فرقنا لي لوكو بقى بلوز او موان شويه تلقى شي واحد تبقى صحابك شويه فيهم ريحه شويه الصحابه بحال الناس تاع جيني سيفيل مع الناس تاع علما الناس تاع جيني سيفيل مع الناس الفيزيك جيني سيفيل والفيزيك بلوز او موان واخا هذوك ديبارتمون هذوك تابعين لهذوك وداك الشيء خدامين مع بعضياتهم سمعت بس كيمبليك غادي المنطق نفس البيرو هي نفس نيميرو البيرو السلام عليكم سمعت جو مون فو ديبارتمون كنت في ديبارتمون تاع بوكيمونات حياته هذيك الوغ هنا جات return true else return false ça marche comme ça je peux vérifier واش هذا مع هذا في البيرو ça marche alors s'il vous plaît maintenant imaginez que اش كان درنا اسكو دوكا تاخذ خذ درنا لكن هذيك ليست واخا باش هادشي ماشي كتعطيها للبروف و لو ديبارتمون كتشوف واش لو بروف كاين في لو ديبارتمون ماشي في لا ليست كتعطيك واش ترو ولا كتبغي تسميت البروف تمشي للبيرو تاعو من البيرو كتشوف لي ديبارتمون من غير تعطيها ما قلت والو سمعوا الله يرضي عليكم سمعوا ça c'est un exemple de service s'il vous plaît ça c'est un exemple de service mais normalement الكا براتيك اللي تنخدموها الكا ريال اللي تنخدموها هو اش وتكون عندنا توتو ليست عامره بلي بروف تيكونوا ديجا لي بروف سون انغيستري ديجا ça marche فاش تكون عندنا دابا نقول لكم ديالكم alors s'il vous plaît في الكا ريال تيكون عندنا اون ليست تكون عندنا اون ليست ديال لي بروف وشاك بروف اسوسيي للبيرو ديالو ça marche دونك s'il vous plaît هذه خصني نمشي نديرها في واحد الكلاس ابار بنعمر فيها الليستان تاع لي زو بروفيسور ça marche دونك غنمشي لهنا في البين باغ اكزومبل نجي لهنا ندير واحد داتا سورس داتا بابليك ليست نتاع لي بروف هادي ليست ثاني مقاده كلشي فيها الاد فيها الريموف فيها كلشي الراي ليست باش شنو ندير بلاتي ما نقول لكم لا فرق لا والو بلاتي سميتها لا ليست s'appelle profs oui avec chevron ce qu'il y a entre chevron ça veut dire que au sein de cette liste je vais insérer des profs
Ok? Je ne veux pas insérer des personnes, je ne veux pas insérer je sais pas, des bureaux, mais plutôt le type d'insertion au prof. s'il vous plaît لاحظوا معايا واحد اللقيطه بغيت نديرها ما درتهاش لذاك الفوج. اش بغيت ندير دابا؟ شوف اش بغيت ندير. واحد الله يرضي عليكم. شوفوا في بروف نقول بسم الله وندير هكا فين هو ونجي لهنا نقول له باق نقول له داتا سورس بوان بروفس بوان اد 10 وقت ما تانسونسيا شي اوبجي دو تيب بروف خشى في ديك الليسته عافاك ديريكتوم ça marche 10 هو بروف هو البروف qu'on vient de construire ça marche donc maintenant نجي لهنا غنقاد واحد السيرفيس تنعطيها انا نيميرو البروف. عندكم شي نيميرو في داك البروف؟ رقم التأجيرية ولا درنا رقم التأجيري نسميوه نيميرو حتى هو ديالو برايفت سترينغ نيميرو get resetter alt insérer غنعطيه string alors ça va retourner un prof get prof غنعطيه string numéro باش نقلب عليه واش كاين ولا ما كاينش. alors je vais boucler la liste من 0 égal à 0 et inférieur à la liste point size. هي data source point profs point size et plus je vais boucler. يعني boucler عليها à chaque fois je dois récupérer l'élément numéro i. Ça va être fait via instruction get i. Prof loaded prof égale data source point profs point get i. Ça marche? get i تجيب البروف كامل على لين كامله. Ça marche? Ça marche. Alors le prof numéro i, il y a un prof. Ça marche? Maintenant je vais tester. واش هذاك النيميرو لقيتو ولا ما لقيتوش؟ if loaded prof point get numéro equals ذاك النيميرو اللي لقيت ولا درتو سميتو درتو string loaded prof. إلا لقيت النيميرو اللي معطيني كوم باغامتر هو نفسه النيميرو اللي في ليمون نيميرو اي السلام عليكم تنقال ça marche. هنا je retourne false. Ça veut dire après avoir bouclé la liste كامله وما لقيت والو ترتورني false. وكنت قلت لهم في ديك الحصه اللي فاتت الله يرضيكم تفرجوا في الفيديو اللي فات قلت لهم ياكم تجيو هنا وديروا لي ريتورن else ريتورن فولس. علاش؟ لحقاش ايماجينو البروفيل الاول الثاني الثالث وانا نقلب على الثاني بيقارن الاول مع الثاني ما يلقاش هو هذاك بيرتوني فولس else ريتورن فولس. الوغ else ريتورن نول الوغ كو هو اش وكو كاين خصو تيبوكل على الناس كامله خاص كنبقى نخرج من لا بوكل فوق. S'il vous plaît, retour, ça veut dire quoi? Ça veut dire s'il vous plaît, sorte. Il faut sortir de la méthode. ما تقول لي اش راه بغي ريتورني هنا وباقي بيعاود يرجع لي هنا. السلام عليكم تلاقى مع ريتورن السلام عليكم صافي تخرج من لا ميثود. Ça marche? Oui. La taille de la liste. Ça retourne la taille de la liste. Ça marche? Alors, je vais faire maintenant, s'il vous plaît, est-ce que le locataire غنديرها هي نفسها mais cette fois-ci غنعطيه يلا يجي وخصو يمشي يقلب على البروف الاول يمشي يقلب على البروف الثاني الا لقاهم عاد يقارن لي زايدين تاع لي بيرو ديالو. Ça marche? Donc je vais faire une redéfinition une surcharge بقى تابعني انا تبعني اللي قلت قولوا.
طبيعة الحال. Alors, tout d'abord, je dois faire prof 1. Égal get prof numéro 1 prof 2 numéro 2. On y va, s'il vous plaît. If, s'il vous plaît. If prof 1 différent de nul. تيكون nul. لحقاش éventuellement dit get c'est nul. ما كاينش ça n'existe même pas de prof هذا. Ça marche. And prof 2 différent de nul. عاد نخدم. هنا else je retourne 3 par exemple. Non, int. Il est différent de nul. Ça veut dire que les deux sont différents de nul. Maintenant, je peux le chercher. Maintenant, ça existe effectivement sur la liste. Maintenant, je peux. Ah oui. Maintenant, je peux voir si je suis colocataire ou pas je suis colocataire. Return. Alors, if is colocataire اللي بحال هكا تشيت نتاع البروف ايكال ترو. إنا كولوكاتير على من عيط. إنا كولوكاتير على من عيط. هاد اللي فوق اللي عندها كوم بارامتر دو بروف. شتوها هي اللي من عيط دابا. إلا كانت إيكال ترو ça veut dire quoi. ريتورن 1. هنا إلس ça veut dire quoi. ça veut dire هادي راه كاينين ديجا دوك لي بروف. ريتورن 1 ça veut dire les deux profs existent. Ça marche. Et dans le même bureau. Le retour 2, ça veut dire les deux profs existent, mais pas dans le même bureau. Le retour 3, ça veut dire l'un des deux n'existe même pas, ou là les deux n'existent même pas. Ça marche. Alors maintenant, si je veux tester le service, c'est qu'à dire. والله إلا زعما تنقارنوا البيروات ياك. مش هي كاع تشتيروا سيروا في حالكم. جركم ديركم نص الاداره تيتسناو.